Bonjour، في الفيديو هذه ان شاء الله باش نتستو ال Glance نتاعنا يخدم ولا لا. Donc باش نعمل clear. Point نخرج exit. باش نعملو téléchargement wget http://down.ceros cloud.net/04.0.4.0/ceros0x86 64. Capture écran. لا باش نكتبو هادي. باش نصنعو image نسموها CirrOS public. نقعد نستناو شوية. لهنا كنا كملنا ال Glance، juste باش نتستو اخر حاجة. ناخدو capture écran مزيان. OpenStack image test. باهي، merci pour votre attention. في الفيديو اللي من بعدها نشوفو ال Nova.